شلون هال coffee وياك، حلو؟ لا، حلو، زين. انا غشك، اصلا جايبك احلى coffee بالكراده. بس اكو شغله ضوجتني. شنو هي؟ اني؟ لا. شنو هي؟ تعال تعال تعال. عيال، احنا ليش وقت نضيع حدايق؟ حبيبي تفرج والله. باحن باحن، شلون متونسين. انا ابصر جيت اشوف هسه احنا حظنا قاعد بشيء يا نسحب لك يا جقمه يا تطلع مخطوبه. شو سويت؟ والتكر ايش عاوزك طول عمرك. بابا، كانهم بلابل قاعدين. يعني ليش احبك؟ لانك اصرارك تجين وتحبين، اموت عليك. شلون لعد؟ اي شيء يصير وياي لازم اني. عمري تصدق، اقول لك البارحة وين كنت حبيبتي؟ الساعة 12 دقيت عليك. البيت موجوده. لا، دقيت عليك من الساعة 12، الساعة 3 انت مشغول هون. احتمال صامت ما سمعته؟ لا. مشغول. شنو لا؟ مشغول. ما مشغول، دا اقول لك. لا، ما لا، مشغول مشغول. ويا احد، لا ما مشغول انا اقول ويا لك أحد. مشغول. ما إيه. اوقف. إيه، اوقف. لا، أنا اوقف. أقول لك بدي احكي لك، بس مشغول. اسمح لي. خلاص، خلاص. بس اسمح لي. خلاص. اسمعني، بدي احكي أنا لك، اسمعني. حبيت. لا خلاص، يلا. صدق يا شيخ، احنا حتى ما قدرونا لا بطلنا لا. هذا هم فيسبوك. ليه؟ لك هم فيسبوك، والله بحظك. عيال، عاف عيال، تعاركوا تعاركوا عيال. وقف وقف، هسه نسحب. لك تعاركوا. هسه نسحب، وقف، نسحب. عليه. اجت فرصتك. اي. يلا قوي. اروح اسحب. اسحب. يلا. اسحب فوق، اسحب، يلا. رايح. يلا اسحب. شو قعدت؟ ها؟ شو قعدت؟ ممكن اصاحبك؟ قوم اطلع. اصاحب. قوم لك. شوية صاحب. قوم. بس شوية. قوم روح، يلا روح من يمي زاحف. بس صوتك من العالم، منظر. امشي روح. منظري قدام العالم. شكول شكول. صدق تحكي؟ شو اسوي عيال؟ هو شنو؟ طردتني، شو اسوي عيال؟ حظه ما قاعد. بعد انا شوفتك قدراتي في اليوم؟ لا، تعرف انت من عياد؟ لا. اكيد ما تعرفه، شوف ايش راح اسوي. لا تسحب. جيب موبايلك. تسحب علي؟ دي جيب موبايلك. آه. جيب. شو حتسوي؟ جيب، هسه اشوفك شو ما اول هالشغلة؟ لا حبيبي لا، انا مالي تحول فلوس عراقي، ما تفيدني. يعني انت بربك 4 شدات تحولني عراقي؟ صدق تحكي؟ لا حبيبي، وراك، اي وراك، اي اقول لك صدق، اذا ما لقيتني بالبيت تلقاني شو اسمه بالفيلا مالتي، او مو بالفيلا، بالبيت بالمنصور، عادي يعني. إيه. ها وصدق، اريد اقول لك شيء، شو اسمه رايد موستنج لون بالله، اي حمراء، اي حمراء، اي عندك مو؟ اي لا حبيبي مو سوداء، حمراء بس. دوقف، خليك ويا، خليك لحظة حبيبي، نروح، يلا خلينا نروح، اي يلا ماشي، اي هذني اريدهن كلهن، اي. Brother, I'm peaking. I've been going blind and you seen him. They just turning up what I've been in. Where I'm elevating, no ceiling. Two meanings. Yeah, I'm drop top scheming. In my own lane, so I'm leading. If you follow him, then I'll chief him. Son him like he came from my semen. Demean him. I'll be making it peaking.